تحدثنا على لا كلاسيفيكاسيون ديال لي غليسيد وهضرنا على لا ديفيرونس اونتر ايبيمير ايونتيومير اي دياستيريو ايزومير. في هذا الفيديو هذايا غادي نتحدثوا على واحد البارتي اللي هي مهمه بزاف واللي هي لا فيلياسيون دي زوز او اللي كتسمى لا سانتيز دو كيلياني فيشير. شنو كنقصدوا فيلياسيون دي اوز؟ Filiation des oses, c'est le passage d'un ose à C1 à un ose à C1 plus 1. يعني sucre, يعني واحد sucre à n atomes de carbone à un sucre à C1 plus 1. بمعنى comme on passe d'un carbone à C1 à un carbone à C1 plus 1. Comme on passe d'un ose inférieur à un ose supérieur. إذا مشيتو للسانتيز ديال كيلياني فيشير مشيتو لديفيرون تيب ديال اوز غنجبرو بأن لي ديفيرون اوز كيدونا بواحد الاوز اللي هو ا 3 اتوم دو كربون اللي كيتسمى سوا غليسيرالديهيد سوا ديودروكسي اسيتون. انطلاقا من هاد لي 3 اتوم دو كربون واحد السكر à 3 atomes de carbone, un sucre à 4 atomes de carbone, sucre à 5 atomes de carbone, sucre à 6 atomes de carbone, etc. يعني C1, C3, C4, C5, C6, etc. بون في هذا الفيديو هذا غادي نشرحوا كيفاش كيوقع لنا هذا الباساج من واحد السكر à 1 atome de carbone à un sucre à C1 plus 1 atome de carbone. غادي نبداو ونعطيو اكزامبل اللي غادي نهضروا به هو واحد سكر à 4 atomes de carbone. فوالا غنديرو دابا واحد سكر à 4 atomes de carbone وغادي نطبقوا عليه هاد السانتيز دو كيلياني فيشير باش نشوفوا كيفاش غندوزو من واحد سكر à 4 atomes de carbone à un sucre à 5 atomes de carbone. فوالا غنحطو دابا داك السكر اللي هو à 4 atomes de carbone. فوالا carbone 1 2 3 4. عندنا واحد فونكسيون الديهيد عندنا OH H CH2 OH. هذا كنسميوه هو واحد الدو تيتروز. علاش سميناه الدو تيتروز؟ تيتروز لحقاش هو واحد سكر à 4 atomes de carbone و الدو لحقاش عنده واحد فونكسيون الديهيد في لو كربون نيميرو 1 يتسمى الدو تيتروز. بعد ما حطينا هاد السكر à 4 atomes de carbone غادي نضيفو له واحد لاسيد يتسمى لاسيد سيانيدريك. فوالا نديرو بلس واحد سي 3 ليزون ان اش اللي كيتسمى اسيد سيانيدريك أو اللي كيتسمى سيانيور. فوالا يعني شنو غيوقع؟ غادي يوقع لنا واحد لانتيراكسيون ما بين هاد لاسيد سيانيدريك وما بين هاد لو كربون نيميرو 1. شنو كتشوف هاد لو كربون نيميرو 1؟ هاد لو كربون نيميرو 1 او ديبار هو واحد لو كربون نون asymétrique. N'est pas asymétrique parce que mais un douche 4 substitutions différents. Bon, on a dit qu'on a une interaction entre l'acide cyanhydrique ou le carbone numéro 1. اش غنحصلوا؟ يعني غادي نحصلوا على carbone avec 3 liaisons مع le N. هذا الكربون عنده تبقى هذا الموليكول تقريبا نفسها هذا الكربون. هذا الاش غادي يبقى له واحد الانتراكسيون مع هذا الاو. هذا الاش غيبقى له الانتراكسيون مع هذا الاكسجين. يعني سوا او اش تجينا هنايا في لو كربون نيميرو 2 ا دروات سوا تجينا ا غوش اللي هي تكون في الحاله الثانيه. فوالا اش le carbone 3, le carbone 4, le carbone 5, CH2, OH. OH, OH, H, H.
بون يعني 50% أن تكون عندنا OH أدغو و50% واحدة أخرى هو أن تكون عندنا OH تكون أغوش. فوالا OH أنها تكون هنايا أغوش. كنهضر على لو كربون نيميرو 2 1 2 3 4 5 CH2OH. فوالا يعني أن عندي 50% OH تكون أدغوا و 50% OH تكون أغوش. هنا كنهضر على واحد الميلونج إيكويمولير أولا كيتسمى واحد الميلونج غاسيميك. يعني واحد الميلونج غاسيميك. بون إلا جينا نشوفو هنا كان عندنا 4 أتوم دو كربون. بالنسبة لهنا ولا عندنا 5 أتوم دو كربون. إلا جينا نشوفو لو كربون 1 اللي كان هنا في الالدو تيتروز شنو كان هنا؟ قلنا كربون 1 هنا كان ني با اسيميتري. هاد الكربون اللي كان هنا هو نيميرو 1 ولا هنا هو الكربون نيميرو 2. وكتلاحظوا بأن هاد الكربون هذا ولا عنده 4 ليزون ديفيرون بمعنى ولا سيميتري. فوالا سيميتريك. قلنا بأن هنايا خصنا على 50% سواء OH تكون أدغوات ولا 50% OH تكون أغوش. يعني قلنا عندنا واحد الميلونج غاسيميك عندنا 50% OH أدغوات و 50% OH أغوش. يعني هنا عندنا 2 cyanhydrique 2 cyanhydrique إيبيمير. دابا شنو غادي نديرو؟ غادي نحيدو واحد الموليكول غير باش نكملو الشرح. اما راه كيكون عندنا 50 غادي نكملو غير بواحد السيانيدريك. فوالا نمسحو هذا. فوالا عندنا السيانيدريك. غادي نديرو الهيدروجيناسيون. فوالا غنديرو الهيدروجيناسيون. فوالا هيدروجيناسيون ولا تسمى هنا ريدكسيون. غادي يوقع لنا ريدكسيون فواحد التمبيراتور فواحد البريسيون دوني. كيفاش غتولي لنا الموليكول ديالنا ملي غنديرو الهيدروجيناسيون؟ بمعنى هاد لي 3 ليزون غتحيد واحد الليزون غيولي لنا هنا في هاد لو كربون نيميرو 1 غيولي داير لنا دوبل ليزون مع ان. هنا ملي كنقولو هيدروجيناسيون راه غنضيفو 2 موليكول داش ديدروجين. فوالا موليكول ديدروجين غادي تزاد لنا هنا وموليكول ديال الهيدروجين غادي تزاد لنا هنا. Carbon 1, 2, 3, 4, 5. OH, H, OH, H, OH, H, CH2OH. من بعد ما درنا الهيدروجيناسيون يعني بقينا ريدكسيون لاجوت ديال لي H+، دابا غادي توقع لنا الهيدراتاسيون يعني لاجوت ديال الموليكول ديال H2O مع الإليميناسيون ديال NH3. فوالا هنا غادي توقع لنا قلنا هيدراتاسيون. بمعنى لاجوت ديال H2O et l'élimination ديال NH3. إلا درنا الإليميناسيون ديال NH3 شنو غادي يوقع لنا؟ فوالا لو كربون نيميرو 1 غيولي لنا دوبل ليزون مع O ديال الأكسجين ديال H2O. هاد الموليكول هنا غتبقى لنا H 2 3 4
5 CH2OH. Voilà. يعني مشات لنا هاد deux hydrogènes ديال الموليكول ديال l'eau زائد هاد NH يعني 3 atomes d'hydrogène et 1 atome d'azote. يعني l'élimination ديال NH3 والاجوت ديال H2O اللي عطانا واحد الفونكسيون aldéhyde في لو كربون نيميرو 1. وهنا غادي نكون حصلنا على واحد نوفو سكر يعني واحد سكر ا 5 اتوم دو كربون واللي كيتسمى في هذه الحاله بما ان عنده فونكسيون aldéhyde يعني الدو 5 اتوم دو كربون بمعنى بنتوز يعني 5 اتوم دو كربون الدو يعني فونكسيون aldéhyde. لاحظتوا معايا هنا غادي نكونوا انتقلنا من كربون من سكر à 4 اتوم دو كربون اللي هو الدوتيتروز لواحد السكر اللي هو à 5 اتوم دو كربون اللي هو الدوبنتوز. وهنا فين كتمثل لنا لافيلياسيون ديال لي اوز. وهاد الرياكسيون بالاساس كتبازا بالاساس على لاجوت ديال لاسيد سيانيدريك l'hydrogénation et l'hydratation في هذه الرياكسيون هادو. وهنا غادي نكونوا بينا كيفاش كنتقلوا من واحد السكر à 3 atomes de carbone à un sucre à 4 atomes de carbone à un sucre à 5 atomes de carbone à un sucre à 6 atomes de carbone بمعنى le passage d'un sucre à n atomes de carbone à un sucre à n plus 1 atome de carbone. نتمنى يكون هاد لافيلياسيون دي زوز تكون مفهومه وتكونوا فهمتوا كيفاش كيوقع لنا لو باساج دان نوز انفيريور à un nose supérieur, le passage d'un nose à n à Cn à un nose à Cn plus 1. Et merci pour votre attention.